سمسو جي زعما نهارو تخوني خونك يعني طفلة تسألني تدخل عندك شكون نقولها معرس مش مسوح يعني حتى كنت جيك طفلة هكا حتى الحطة بسبب لك دي أمك يجي تخوني خونك يا بنتي ما عادش تعود الكلمة ديت هنا كلمة تخون ما عنديش في قاموسي جملة علاش خاطر أنا ديما هكا سبور ونلبس كاسكيت وما المكياج يعني ما نعرفش الفايدة في الزينة الدخلين وأنا زيد ما نحبش المرأة تاخذ مكياج برشا وعاملة كولوريت في وجهها شنو هي الكولوريت زايدة؟ هيك الفلاجو وفوندتا والحمير ما نحبهمش هذوك نعرف عندي كنرجي اسمعني توصل معايا تو الهابينيس عندي قضية صغيرة هاي عايشك أنا هاني وصلت سامسونج جست ندخل نقضي قضية خفيفة ونجي ما نبداش أوكي؟ سامي ملا صدفة اش تعمل هوني؟ أيمن وينك يا ولد؟ والله عندي طفلة لداخل قاعدة تقضي في قضية السنة فاتت وخرج وأنت اش تعمل؟ أختك مني أنا شنو مزيد بزناس كالعادة؟ بزناس تنموت كان من بزناس الشام سامي وكيف ما فقدتش فيك؟ ربي يعطيني لسان بسم الله وما شاء الله عليه عمري ما نحصل يا حلوش سامي شو؟ اسمعني يا أيمن ما نجمش نقعد من بزنسيش هنا كي تخرج صاحبتك تشوفك أنت هيك قاعد هوني كي ترى طفلة لابسة كاسكيت كحلة كلمني باهي؟ مدام انا باش نحكي معاك وانت ما تكلمش جمله سبحان ربي اش يخلق انا نحب المراه اللي تحط المكياج في وجهها برجولي اللي يخدم راه كيفك ولا لو سامحني انت بقول لك ما عندك حتى حد شوف انا عيني كبيره ومدام غزرت لك كيفهم واحد يعني انت كي تخوني ما تخونيش انا نخونك انت انا كلمه الخون ما عنديش في قاموسي جمله راه يا سيمي خشت خشت مدام تفضل نسيت كاسكيت وقف عنا وهبه اي سي سامي وهيبه اللي كلمه الخيانه ما عندكش في قاموسك ايه كان يلقي خون روحه تلموه شايف في دمه مسكين صاحبي راح الغالي راح راح ودغرام معاه